اي بابا، هاي نقضيه، ما لك علاقه، بس شوفني وما لك علاقه. يمي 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 يمي، انا اقول لك يمي حبيبي. هلا. هلا ابن الحلال الذكرى، ولو شغلكم باطل وحرام، بس يلا ابن الحلال الذكرى، ماكو مشكله. يا اخويا، لا اخويا. اخوي. شنو شغلنا كله باطل؟ مع الاسف عليك. يا اخوي، بستة ضرايبك معرة 24 ساعه، واحنا نركض وراك ونسدها لك بالحق. احنا طول عمرنا ورا الحق. شوف، انت اعترفت، ما قلت ويا الحق، قلت ورا الحق، لان شارب من عندكم تركضون وراه، انت نفسك قلت. لا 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 اخويا، لا اخويا، مو هذا قصدي. قصدي انه شيخ العشيرة هو اكثر واحد يريد الاصلاح. رجاء لا تقول الاصلاح والاصلاحات، لان ذكرني بناس ما اتذكرهم. الله يخليك رجاء، انه اصلاح واصلاحات شلون؟ لا رجاء. لا اخوي، لا اخوي، روح ابوك وروح الحج، انت غلطان. ها. انا مو هذا قصدي، انا قصدي انه شيخ العشيرة هو اكثر واحد ابن عوالي، واكثر واحد ابن الاجاوي، واكثر واحد يدور مبسوط، اقصد يدور الزينات الزينات. انت شايف سالفة انه شيخ العشيرة هو احسن واحد بالعشيره تذكرني بشنو؟ تذكرني بحفل اختيار ملكات جمال العالم، يختارون اقبح وحده ويقولون يا احلى وحده. انتم هم نفس الحالة هذه. ها. ايه. وانت ابو البنطلون ايش عرفك بشغلات العشاير؟ يعني هو علم الاحياء المجهريه ما تقول شغلات سويتها علم علي او شغلات العشاير. اول شيء غالبا اذا عندي مشكلة اخذ عشيرتي واروح اقعد ويا ذاك هو عشيرته هاي. إيه، قصدك يعني ننقليط، اي صحيح. اللقيط، من اللقيط؟ بابا، شنو اللقيط؟ يعني قصدك نقلط. نقرط، شنو نقرط؟ اوه، شنو نقلط بابا؟ انت لا غلطان، لازم تفرش. افرش؟ افرش ليش راح تسوي انتم بالضبط؟ شلون راح تسوي؟ انت لازم تفرش. أفرش. واذا ما فرشت انت قوم. قوم، يفرش وقوم، صدق صدق. زين، واذا ما سمعت التهديد يفرش وقوم، زين، واذا ما سمعت القوم مالتك ايش راح تسوون يعني؟ اذا ما سمعت القوم مالتي ها؟ بهاي الحال لازم ننفذ التهديد. يعني شنو؟ وندكم. تدقونا بعد؟ انت شلون؟ شو القضية؟ لقيط، يفرش، قوم، ندق، مصطلحات مال العشاير ولا مصطلحات الموقع الازرق؟